الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الرحمة في الإسلام. إخوة الإيمان، الرحمة صورة من كمال الفطرة وجمال الخلق، تحمل صاحبها على البر. فالإنسان لا يتميز في إنسانيته إلا بقلبه وروحه، لا في أكوام لحمه وعظامه، بل بالروح والقلب، يحس ويشعر وينفعل ويتأثر ويرحم ويتألم. وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جعل الله الرحمة 100 جزء، فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا، فمن ذلك الجزء تتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، وربنا سبحانه متصف بالرحمة صفة لا تشبه صفات المخلوقين، فهو أرحم الراحمين وخير الراحمين. وسعت رحمته كل شيء، وعم بها كل حي. وملائكة الرحمة وهي تدعو للمؤمنين أثنت على ربها بهذه الصفة العظيمة: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. إخوة الإيمان، فقد ورد عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم سبي، فإذا امرأة من السبي تبتغي، إذا وجدت صبيا أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ قالوا: لا يا رسول الله، وهي تقدر على أن لا تطرحه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فالله أرحم بعباده من هذه بولدها. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، وهناك أسباب لجلب رحمة الله تعالى، فمن تلك الأسباب أولا طاعة الله وطاعة رسوله. قال تعالى:
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. فمن أطاع الله ورسوله لعله يرحم. ومن أسباب جلب رحمة الله تعالى تقوى الله. قال تعالى: واتقوا الله لعلكم ترحمون. ومن أسباب جلب رحمة الله تعالى إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. ومن أعظم ما تستجلب به رحمة الله تعالى الرحمة بعباده. فعن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما رواه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رواه الترمذي والحديث في صحيح الترمذي. إخوة الإيمان، ومن مواطن الرحمة إحسان معاملة الخدم والترفق بهم فيما يكلفون به من أعمال والتجاوز عن هفواتهم. فهذا أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط، وما قال لي لشيء صنعته لما صنعته، ولا لشيء تركته لما تركته. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: كنت أضرب غلاما لي بصوت فسمعت صوتا خلفي فلم أفهم الصوت من الغضب، فلما دنا فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اعلم أبا مسعود أن الله أقدر عليك منك على هذا الغلام. قال: هو حر لوجه الله. قال: أما لو لم تفعل لفحتك النار. وجاءه رجل يسأله: يا رسول الله كم أعفو عن الخادم؟ قال: كم أعفو عن الخادم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل يوم 70 مرة. كل يوم 70 مرة. رواه أبو داود والحديث في صحيح أبي داود. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن مواطن الرحمة بالصغار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا فليس منا. رواه الترمذي. وتعاليم الإسلام وآداب الدين تتجاوز الإنسان الناطق إلى الحيوان الأعجم، فجنات عدن تفتح أبوابها لامرأة بغي سقت كلبا فغفر الله لها، وأبواب النار تفتح لامرأة حبست هرة لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم في فلسطين،
اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.